مساء النور البنات. عرفتوا دابا شحال؟ تخيلوا معايا 2 ديال الليل. كنهزوا الرحيله البنات. تحولنا من ديك الدار اللي كنا فيها بوزنيقه، جينا سكننا هنايا في la Gironde. جينا سكننا البنات هنايا في كازا. كل قرب كلشي، جاي رمضان، جاي هذا، غنبغيو نمشيو نفطروا عند خالتي. هذا عرفتي التماره، ما نقولش لكم واحد التماره من الصباح وحنا في تماره، سيق، سير هنا، جمع الحوايج، جيب. صراحة واحد التماره ما يمكن. 2 الليل وحنا مازال الله الا جينا باش غادي نطلعوا الحوايج. هي الصراحة ديالنا. عطيني نهز معاكم. يلا نهز حوايجي، غير حوايجي، عرفتي شحال فيهم؟ وهكا هكا غير حوايجي. يلا خليكم معايا الكويدات، تنطلعوا نوريكم الدار. البنات تخيلوا معايا، اقسم بالله الى 4 الصباح دابا، يلاه سالينا، قتلنا الجوع. جينا لل abattoir، شوفوا شنو بغيت ناكل، الكرعين. البنات شنو غديروا اختي؟ بغيت ناكل كرعين وهريسه. جابني حمزة ناكلهم اختي وعاد نمشي نعس. خليكم معايا الكبيدات ديالي. كليت يا البنات، والله كليت، والله عرفتي ما يمكنش داكشي لذيذ عندهم. والدنيا عرفتوا شنو راه عامره، والله الا 4 الصباح وعامره الدنيا. شو كاع وسخت حويجاتي، ولكن راه ما نقولش لكم ماشي داكشي ديال البروتوكول. كليت بيه بواحد بحال شي هيشه. ودابا اختي عرفتي شنو، عيني كيديروا وكيعاودوا يديروا وكيزيدوا يديروا واحد الناس فيا ما يمكنش بقوة العيا. اختي هادشي اللي كاين. هذا اختي هي المسؤوليه، خصني نكون قاده ونجمع ونحط وندير. المهم البنات، عرفتوا علاش انا نقول لكم علاش تحولت؟ حيت الدار اللي انا فيها عندي فيها غير جوج بيوت، فهمتوني؟ عندي غير البيت فين دايرة بيتي والبيت الكلاس، ما عنديش البيت ديال دينا. اضطريت انني نتحول لهاد الدار، فيها بيتي وال séjour وبيت دينا. كنبغيك حبيبه. مسكين، شوفوا. حنين وحق الله العظيم. والله البنات حمزة حنين بزاف فيا الصراحة ديال الله، لواحد الدرجة ما تنحس به فيه با، فيه خويا، فيه كل شيء. والله الله يحفظو ليا. فين خليتها؟ قلت لكم ها هو جاي. قلت لكم تحولنا على وديت البيت ديال دينا، حيت صافي البنات لقيت المربيه. حمزة منين ديك المربيه؟ ديك المربيه اللي هضرنا مع المكتب. من كوت ديفوار. من كوت ديفوار. عرفتو نقيقيه هكا كدير شي تصاورها ويعني المكاتب كيكونوا مضمونين. عرفتو علاش جبتها؟ جبتها انا اصلا ما غاديش نتفارق مع بنتي، مستحيل غادي نعاود نتفارق معاها. تفارقت معاها مسكينه بما فيه الكفايه، كانوا عندي شي مشاكل، كنت باغا نتانستالا وداكشي، غادي نجيبها عندي نقاد لها بيتها ونجيب مربيه ديالها وهذا باش نجيبها صافي تجلس عندي مرتاحه، ماشي نجيبها وانا كنتحول وانا كنقلب على الكرا وانا هادو، فهمتي؟ داكشي باش كنخليتها مع ماما، حيت انا كنت كنقلب على الكرا وكنت مبرزطه. راه اللي خلاني نتحول من تما. سد حمزة الباب. نشرح لكم صحاباتي، قلت لكم البنات راه اللي خلاني نتحول من تما هو الاخر، ما كاينش البيت ديال دينا الثالث، يعني خصني ضروري البيت انا ديال بنتي، ضروري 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 ضروري. هذا هو اللي خلاني نتحول. صافي والله ما عقلت فين خليتها معاكم. مرحبا. قلت لكم لا كنصور، قلت لكم صافي غادي نفرش البنات دويرتي وغتعيشوا معايا المراحل كامله، غادي نصور كل شيء. قلت لكم البنات دابا عاد تبدا عندي الحياة، انا دابا تانستاليت وغادي نفرش دويرتي ونجيب كشيشي ديالي عندي، وعاد غادي نرتاح وغادي عاد نولي ما تشوفونيش الفرحة فيا. عرفتي في واحد الفرحة اللي ما يمكنش، راه ربي اللي عالم بها. والحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. يا ربي ترزقنا هذا المولود الجديد اللي جاي في الطريق حتى هو، ويوليو عندي جوج وليدات ونفرح بيهم ويعمروا عليا دويرتي. شوفوا الصراحة ديال الله البنات، حنا حتى واحد ما معصوم من الغلط، يعني حنا كاملين دوزنا بزاف ديال الحوايج، ولكن اقسم بالله العظيم ما كاين ما احسن من الاستقرار، ما كاين ما احسن من انك ديري دارك وديري وليداتك. الصراحة ديال الله حتى حاجة ما كدوم كيف ما بغات تكون. انا كنت باسله في السوشيال ميديا وهذا وداك اللعب وهذا وتنتصور هذا، mais سبحان الله العقل ديال 16 عام، من اول مرة بنت السوشيال ميديا كان عندي 16 عام، العقل ديال ندى ديال 16 عام ماشي هي ندى ديال 24 عام. نشوف شحال من عام، 16 و 17 و 18 و 19 و 20 و 21 22 23 24، 8 سنين. انت مالك عرسه كنصور عاد تنشكر فيك. شو اختي دابا هذا الراجل هذا راه مسطي، راه حمقى، تزوجات بحمق، اش غندير؟ غتلفني على الموضوع. قلت لكم البنات العقل ديال ندى ديال 16 عام. البنات اللي بغات الطنجرات، اللي بغات الثلاجات، اللي بغات الكوكوطات. البنات قلت لكم سبحان الله الاسد، سبحان الله العقلية كتبدل الكبيدات ديالي. والله دابا كنجلس بعض المرات مع راسي، كنبقى كنقلب على دوك les faux comptes اللي حتى نتصور القدام ملي كان عندي 16 عام، كنت صغيره. كنقلب كنجلس، اقسم بالله العظيم، هكا غير بيني وبين راسي، كنشوف راسي وتنقول والله كون كان عندي هذا العقل اللي عندي دابا ما ندير حتى 1% من هذا الشيء هذا. يلا قسما بالله العظيم الى التفكير. شوفوا الندى ديال شحال هادي في شكل دايرة على هاد الندى ديال 24. شو سبحان الله، راه العقل كي بنادم كينضج والعقل كيتبدل. ايوا هادشي اللي كاين. قلت لكم البنات، ما كاين احسن من الاستقرار، ويا ربي ترزقني بهذا المولود هذا جديد على خير وبخير، ويا اختي وربي جمعني براجل اللي نتمناه لاي وحده، اقسم بالله العظيم اللي نتمناه باي وحده. واحد السيد اللي صراحة عوضني على اي حاجه، عوضني على اي حاجه، ولقيت فيه با، لقيت فيه خويا، لقيت فيه كل شيء كل شيء. الحالة الصراحة ديال الله، الحمد لله ربي الله يا جزاني. ربي، الله الله. العلاقة الزوجية ديالي معاه ماشي زواج وصافي، بالعكس راه اش كنعيط لك شي مرات؟ ماشي ميشا. لا، وشنو اخر؟ عشيري. لا، وشنو اخر؟ فريده. وشنو اخر ملي كنكثرها لك، اللي كنقول لك ديما؟ كلشي. بابا. بابا. كنعيط له شي مرات بابا. تاكل شوية لحم الراس. والله كل مرة شنو نعيط له. تاكل شوية كنعيط. لحم الراس. لا لا، بارك حبيبي، بقول لك لك العين شي كيقدد دوك العظام. قلت لكم البنات، كل مرة شنو نعيط له، الفريده، عشيري. تشربي اتاي تهضمي. هادشي اللي كاين البنات. قلت لكم الحمد لله ربي جزاني ولقاني بواحد الانسان اللي عوضني على الدنيا كامله، و الله يخليك ليا. الله يخليك ليا. مسطي، راه مسطي. هادشي اللي كاين البنات. يا خليكم معايا كبدا حتى الغدا وغادي نوريكم الدار، وبغيت نوريكم شنو غادي نقاد ياكو. ناري كنضربها. ناري ناري، كون غير خشى لها خشي راه واش هي كتصدم. مشات وقفت عليه؟ لا، كانت جالسة من قبيله، ما سمعتيهمش من قبيلة وهي كتسب ناري فيه. ضربها، ناري. ولكن راه هو بان لي من قبيلة جالس tranquille. هي منين جات هادي؟ منين خرجت اختي؟ زعما ما يمكنش، ما انا ما بينتش، انا راه غير تنشوف وتنعاود لهم زعما اللي هادشي اللي قدامي انا. ما يلا تحرك تحرك، وانت لقيتي لي الفيلم قدامك، جلستي ليا انت تمنع عزازا عليك الافلام والتفراج. مسلسل العادة. يلا نزيدو بحال هاد. عندك التليفون يطيح. يلا كبده، خليتكم على خير وبخير، كنبغيكم بزاف وتعاودت معاكم وخليكم معايا. الكبيدات، صباح النور. عرفتو الدنيا مراونة، نتوما راه مسلكين، الدار خاويه. يلا جايين شي حاطين شي فوق شي. دابا عرفتو شنو غادي نديرو؟ ما غاديش نوريكم الدار دابا. كل البنات مشيت نفخت فمي البارح، ما ديوش عليه راه غادي يتفشي شويه. مشيت نفختو البارح داكشي باش. المهم البنات اللي كيقولوا لي لا راكي حامله ونفختي فمك، لا راه ما عندها حتى شي اضرار البنات. اصلا انا الحمل ديالي مازال ما عنديش 40 يوم، يعني ما كاينش شي تاثير على ال bébé لانه مازال ما مكونش، فهمتوني؟ انا راه يلاه عندي دابا شي 28 يوم. فوقاش كيكون الضرر على ال bébé؟ ملي كتكوني فايته 40 يوم. فاش كتفوتي 40 يوم كيكون داكشي تكون، فهمتوا؟ وفمي ما ديوش عليه، راه دايرة له الكريم وداكشي راه غادي يتفش. غا دابا مع البنات كتحيد داك ال filler اللي كنت دايرة قبل ودرت هذا جديد وصاوبت تكساس. المهم ما علينا كبيدات، صباحكم مبروك. حنا نايضين دابا، غادي نمشيو باش غادي ناخدو بيت النعاس ياكو، وباش غادي نقادو امورنا. mais اول حاجة غادي نديروها، غادي نمشيو نتغداو عند عكوزتي. اليوم الجمعه، حنا كل جمعه كنمشيو نتغداو عندها، نمشيو ناكلو كسكسو، نمشيو نتغداو عندها. عرفتوا البنات، احسن حاجة حمقاتني في الدار هي انها كلها مشمشه. راه بغيت نوريها لكم ولكن حتى الفيديو الجاي باش نكون فرشت البيت باش نوريها لكم ونوريكم شنو باغا ندير فيها، فهمتوني؟ هادشي اللي كاين الكويدات ديالي. كنحماق عليكم بزاف بزاف وكنموت عليكم، وخليوكم معنا يا اختي. دابا ما كاين غير الفلوقات الناضيين.